حضورنا أمام عالم كبير كنا نتمنى أن نتراءى وخصوصا في هذه الدولة دولتنا السنغالية، ونحن نتبارك بوجودكم أمامنا. الحمد لله ونحن نفتخر بذلك. الحمد لله. كل الافتخار. جزاكم الله خيرا مع هذا الوقت الكريم الذي يتحلل وجوهكم بذكر الله تعالى. الحمد لله. وإلى ما دخلنا البيت استقبلنا ذكر من الله والله سبحانه وتعالى، والله وذلك فعل عظيم. المهللون نعم. الحمد لله. طيب شكرا. قوبلنا بالتهليل بذكر الله. اللهم لك الحمد. على كل حال نحن أتينا بأمر من الشيخ. مرحبا. أنا قاعد بنفسي أعتبره ولد نعم. هذه الحضرة المباركة. تربطنا بكم علاقات متميزة. صحيح. وكان آبائي أيضا كما تعرفون صلتهم بالأسرة الكريمة. يكفينا فخرا أن والدنا حاج مبكي بوشو مفتي القطب وهو من حمل رسالة التعزية إليكم إلى وفاة الشيخ سيدي بابا. وأحد أعمامي بنفس الشيء أيضا هو من حمل رسالة التعزية إلى وفاة الوالد الشيخ سيدي المختار. على كل حال لنا فيه أسوة حسنة، كأنه صار فرض علي أنا أن أحيي هذا العهد اللي كان تربط بين طوبى وبوتلميد، يعني بطوبى الشيخ الخليل وبوتلميد يعني بصلة الشيخ سيديان. ولما علمنا بكم كما تعرف صادف نحن بأيام فيها كثير من المشاغل. الخليفة كان خارج طوبى مهمة خاصة رغم حاله، ووصل طوبى أخيرا أيضا وكان يدشن مجمع كبير. لو علمنا بمجيئكم من قبل لكنتم من ضيوف الشرف، لكن علمنا متأخرا قبل ساعات فقط من الافتتاح، ولاحظنا أن من المناسب ينبغي أن يؤخر المقدم، لذلك اعتذرنا. وقبل كل شيء نطلب منكم أن تدعوا الله لهذا الشعب السنغالي الأمن والأمان والبركة. ولا شك أن كل أرض تنزلونها يكون فيها البركة، نحسن الظن بذلك جدا. يكفي ما استقبلنا فقط من التهليل، هذه بشارة. نحن أيضا فرحنا جدا بذلك، وأنا لا أستغرب بذلك لأنه سبق أن استقبلت من ذلك في البلد الأمين. خليفة يرحب بكم جدا رغم أنه بعد التدشين مباشرة نظرا لحاله في خلوة ستنتهي في ظرف أيام قليلة جدا، ولذلك طلب منا أن نأتيكم نسلم عليكم نيابة عنه رفقة أخيه وابن عمه الشيخ سيدي، واسمه الشيخ سيدي. يمكن أن أقول اسمه الشيخ سيدي المختار إذا سميه الشيخ سيدي محمد واسمه الشيخ سيدي محمد. وإمام الشيخ أبو بكر اللقي أيضا كما أشرت لك من قبل، ومن كبار الدعاة ومن كبار العلماء ومن كبار المحاضرين على مستوى العالم. نحمل رسالة ترحيب، رسالة استقبال حار كما يليق بكم. ولسان حالنا يقول ما قال والدنا الشيخ سيدي بابا لما زاره وفد من الشيخ القديم وهو في ندر في آخر حياة الشيخ. تعلم أحوال الشيخ القديم في آخر حياته، كان الشيخ سيدي بابا في ندر وزاره وفد، وفي مقدمتهم شيخنا الشيخ محمد المصطفى يقول لهم أهلا بوفد جاءنا من جاربي. فنحن أيضا يمكن أن نقول لكم أهلا بوفد جاءنا من جاربي. لسان حالنا يردد ما قاله والدنا في الشيخ سيدي بابا وفي والدكم الشيخ مصطفى وابن الشيخ أحمد الخليل. كلتا الأسرتين ذرية بعضها من بعض، يجمعنا ما لا أكثر ما يفرقنا، لا يفرقنا شيء على كافة المستويات أيضا. فإذا نفرح جدا بزيارتكم المباركة الحمد لله لعاصمة دكار وللسنغال، ونرحب بكم أيضا باسم جميع أهل السنغال كلهم، لا أخص أهل طوبى فقط لكن مشايخ السنغال، واختلاف انتماءاتهم
واختلاف مشاربهم واختلاف طرقهم، نستقبلكم ونرحب بكم في بلدكم بين محبيكم إن شاء الله تعالى، وبين أنصاركم أيضا، وبين حامل ود آبائكم من قبل. ومن أبرز البدع أن يصل المرء أهلا بأبيه. وندعو الله سبحانه وتعالى أن تكون إن شاء الله تعالى هذه الإقامة المباركة فيها كثير من المعاني وإحياء الكثير من العهود، لا أقول على مستوى موريتانيا الطوباوي، لكن على مستوى مع أهل السنغال، يعني أربط أختبركم على قوية مع كافة أهل السنغال. مع قرأنا شيء من التاريخ أهل السنغال كلهم في طوبى لبقية الطرق، لكن لأهل طوبى نصيب الأسد من ذلك. فنرحب بكم مجددا، وإن كان المرء لا يكرم في بيته. ونرحب بكم لأن الرسول صلى الله عليه وسلم رحب بأحد الوفود وفد عبد القيس، قال لهم أظن مرحبا بالوفد خير خزايا ولا ندامة. على كل حال نرحب بكم، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن لا تكون هذه آخر زيارة لكم إن شاء الله في هذا الأرض، وأن تكون إن شاء الله تعالى هذه الزيارة فاتحة، لا أقول فاتحة لهذا البلد، لكن فاتحة لإفريقيا كلها، فاتحة للعهد القديم وفاتحة للخير المتجدد إن شاء الله تعالى. كما أشرت لك خليفة يسلم عليكم غاية ويقول بإذن الله تعالى، أنا عرفت برنامجكم لأنكم ستبقون أيام قليلة أكثر من أسبوع، عما قريب نحدد لكم بإذن الله تعالى الوقت المناسب إن شاء الله تعالى مع وفدكم الكريم إن شاء الله تعالى. ولا شك أن جميع المشايخ أيضا في السنغال وجميع الوجهاء بإذن الله تعالى سيخطو خطاه بإذن الله تعالى. وجزاكم الله عنا كل خير، وشكرا لكم مجددا. لا أحب أن أطيل عليكم لأن كل ما قلته فلا يمكن أن يعبر عن ما في ضميري. شكرا مجددا. على كل حال لا ضاعت الأقدام بإذن الله تعالى، لا ضاعت الأقدام. الله يستحي أن ينزع بركة من موضع قد جعلها فيه، ولا شك أنكم أهل الخير، أهل البركة، أهل السيادة.